يا هذه وردة ولا رانا غالطين، هذه شالوماتي. واه خويا واه، هذه عندها حمام. صحيح خويا، هذا حمام شي ريزيد. السلام عليكم. سلام خويا ميمو. يا ودي سموني الشيخ كريمو ولد سعيدة. كريمو c'est joli c'est joli. Ça va خويا؟ نقولوا ça va في هذا الساعة. امني كريمو خويا؟ صلاح لك. كي نشوفك نتفكر يامات الميزيريا والفقر. شوف خويا، تحميمتك كريدي من عندي. الله يحفظك. شنو نعطيك، جابيه ولا رشاش؟ لا وردة، انا اخوك. شوفي لي كالشجرة نتكسل تحتها. شوالا من نيتك؟ والله يا وردة راه في قلبي الريح حتى للصباح. اخويا هذا حمام شي زيتون. وانا قلت نجي عند اختي نطلع عليها ويا ناناي. انا شفتك رافد بورصة قلت بيت حمام. لا هذو صوالحي، قلت الرياح نكملهم مادامهم باردين. لا اخويا نع الشيطان. ايا معليش اختي وردة، انا نخليك ونتلاقوا في ساعة زينة. ساعة كريمو، انا اختك جيب لي حصيده على العديان. حصيده؟ حصيده c'est joli c'est joli. ما كاش مشكل. ايه اللي يدير العيب يخليص. واه كريمو واه. ايه اللي يدير العيب يخليص. يا ربي اللي نبغيه ونموت عليه يا. هاي وكثروا عليها العديان. واه خويا واه. عم سنيموتو. واه كريمو واه. ايه اللي يدير العيب يخليص. اصاي خويا بزاف، راك حاسب روحك في وعدة مسيد. اختي وردة انا نخليك. ويا.